حبيتها وين راحت؟ موجودة. مو تزوجت؟ لا، ما متزوجه. مو متزوجة؟ بعد ليش ما تقدمت؟ اكبر ظرف يعني عارض بالموضوع يعني. ظرف عارض؟ ما حاولت هذا الظرف تجتازه؟ لا، هو لو سأل اجتياز كان ما قاعد يمك، كان هسه اسولف بالموضوع، كان اجتازيته وانتهى الموضوع يعني. وزين، ووفاء لها انت اللي هسه ما متزوج وياها؟ لا، هي مو مسالة وفاء، اكو مرات كلمة تعهد واحد من ينطي كلمة يعني، وثانيا الحياة يعني انت تعيشها مرة واحده، فمن تختار لك انسانه لازم تختار انسانه مرة واحده. صحيح. لا تختار انسانه، وهذا القلب والمشاعر والاحاسيس من الصعب ان تسيطر عليها انت وتختار، هي تختار. وفائك كلش حلو. الله يسلمك. وعهدك الله. فعلا عهد رجولي. الله يسلمك. لان انت اللي هسه ما متزوج. الله يسلمك. ان شاء الله تجتمع بيها. الله يسلمك. زين، احنا ما نريد نبدي من هسه القصائد، بس طول ما دخلنا بموضوعها، هسه هي لو قدامك شو تقول لها؟ اذا احبك انا باقي على مودك في هاي الدنيا كلها يعني. قصيده. خذني يمك بعد ما ظل كل عذر لا تأسف. يا العمر وعمرك مخلص بعد ما بي صبر. خلينا نلم احلامنا ونحفظ صورهن قبل لا ياخذن بدرب الفجر. خلينا نلم الباقيات سنين وسنينك تسويهن عمر وهن ما يكفن عمر. او نبدا من جده وجديد بواهس سنين الزهر ولو وازان الكبر. خلي تمشي ايامنا بخطوة العاقل من عثر مرة ورجع يمشي حذر.